النور مكانه في القلوب، أحضن خروج في الغروب، يكون قد الحال، يتعش وحيد وسط الدروب، اليأس ضعف الخوف كمان، لكن الأمل مفتاح هداية، تكون قد الحياة، يتعش وحيد وسط الدروب، المس خضار الشجر، حس بضياء يكون قد الحياة، يتعش وحيد وسط الدروب، يتكون قد الحياة، يتعش وحيد وسط الدروب، يتكون قد الحياة، يتعش وحيد وسط الدروب. حدا حدا يا صغير، حدا حدا يا صغير، يا كبير وصغير، يا حزين ومكشر وشك يكون، حدا حدا يا صغير، حدا حدا يا صغير، يا كبير وصغير، يا حزين ومكشر وشك يكون، فارق أحلام في الغابة واسعة، وما تعرف انك نبي صغنون، فارق احلامك للريح قدامك، وما تعرف انك في الغابة واسعة، وما تعرف انك نبي صغنون.
وشراعك ده الهدي بالريح متعدي وشراعك ده الهدي بالريح متعدي يا بوليدي وقلبي يا بوليش عصفور يا بوليش عصفور وكأنك خايف من كون مش عارف وكأنك خايف من كون مش عارف غير غدر وفرقة وحروف وجنون نرجوك ما تخافش واتحمل وامشي نرجوك ما تخافش واتحمل وامشي ده حياتنا بدونك قبر وسكون ده حياتنا بدونك قبر وسكون قبر وسكون شلالة العقالة العريضة عيلة على عيلة
تفكر أمر مفزع. لديها أمل في الحياة ورغبة متوحشة في تحقيق الحلم. أبو الأب، الأب قلت لي بقى الأب، الأب هيدروجي انتمائي متغطرس متغطرس ومعفن. أيوه وطن يا إبراهيم، وطن مولود يا كمال، وطن صغير، وطن بيصرخ، وطن بيحمد يا وطن بيكبر بيكبر بيكبر. عظيم قوي اسمه وطن ده، بس يعني ايه كلمة وطن؟ يعني هو ضب ولون ولا عالم الشجن. حوار اسود؟ وانا مش فاكر ولا ايه؟ ايه اللي بيجرى ده؟ ايه اللي بيحصل؟ يعني ايه؟ حوار اسود؟ انا لازم افتكر، ما هو لازم افتكر. كان بيقول وطني يعني حياة، أنا وطني إذا أنا موجود. عظيم رائع، لازم أسمي ابني وطن، لازم أسمي ابني حياة. اسم جميل، حلم رقيق، حلم صغير، حلم بيكبر بيكبر بيكبر. ياه، أيوة لازم أسمي حلم واشوفه بيضحك نجم عالي فوق قرص شمس مسمى صقر، واخده في حضنه وهنيده واقول له يا قرص شمس مالوش قرب السماء، يا ورد من غير ارض شب ونما، يا قرص شمس مالوش قرب السماء، غير أرض شد ولما. يا عيني معنى جميل سمعنا ليه الخلق ليه عايشين حياة مؤلمة، هنلبس حلم. وده بقى هنلبسه ازاي؟ خدنا حلم
احنا لاقيين نتغدى؟ ده الموضوع كبير بقى. بس برضه هي خطر. اسميه وطن يعني وطن. انا قلت وطن يعني وطن. اشوف عظيم. انا قلت وطن يعني وطن. انا قلت حلم يعني وطن. وانا قلت وطن يعني وطن. وطن يعني وطن. شكوت يا عيال، اول واحد مش هيعرف يفوت في البيت ده ولا ايه؟ رائع. مش جاي شطران بيعبر عن رايهم ويخرجوا الكف. شعور شعوبي متحلل. انا اللي باكل ولا ابلس واشرب في البيت ده. انا حر اسميني زي ما انا عايز. اكل ما باخد على باب السيده يطلب احسان. وطن بيطلب احسان بالذمه. ده اسم ومال بياكل يومته بعرق جبينه. جبينه مش احسن ما يكون حلم فقير مكسور ومزغدق ومتحرق مشدوه وحزين ده يبقى كابوس يا ولية. بقول لك ايه؟ انا قلت حلم يعني حلم. وانا قلت وطن يعني وطن. انا قلت حلم يعني حلم. وطن يعني وطن. يا جماعة خالق في بار وملكش غير منار والقادر ده
كل شيء ليس بعد. مشوقة جدا ومجنونة قوي العيلة دي. أقرب وتطلع سجل كل ما أقوله. حاضر سيدي. أقرب وتطلع بس كأير بعد. أم اسمع لمسمى اسمها حزينة وهي حزينة. طب والجد؟ الجد ده بقى حكايته حكاية. كذاب ومعفن بس لذيذ ومهرج. لذيذة حقا لعبة المهرج هذه. لا أقول لذيذة معاك. يا مش على الحب. يبدل الحقائق. يضحك الحزين ويحذر المبسوط ويرضي جميع الأطراف. الغريب إن كل الجمهور بيسأل. حقا هذا الجد ولد شقي. سجلت كل شيء. لسه ماذا تفعل؟ نعم شماعات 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 وبراميل. عشرات الشماعات. مئات البراميل. شماعات بلا ملابس وبراميل بلا شهود. ستات سوداء حوائط سوداء وحدان وبدلات. هل سجلت كل شيء؟ لسه بقى. لابد ان نسجل كل شيء في موعده وفور حدوثه. يا خبر اسود ولد البشر. اسود جمهور متفرق. هل تسجل في المعارض؟ نعم سجل. اخرب كل هؤلاء يشاهدون. كل دول يتفرجوا. رائع. انهم من انواع الثقافه. الكل يشاهد الكل. الجميع يا العائلة. المنزل المختار. عظيم سجل. ويش هسجل كل دول؟ نعم سجل. وين حظ الهباب ده؟ اسمك يا سيد. وظيفتك يا أستاذ. الشاب يضحك. يضحك. السيدة تموت من الضحك. من الضحك. ويوجد رجل ذو شعر ناعم. الولد يصرخ. الملحن يتأهب للعزف والولد يصرخ. الملحن يعزف. الملحن يعزف والولد يصرخ. الملحن يعزف والولد يصرخ والجمهور مشتور. الملحن يعزف والولد يصرخ والجمهور مشتور. الولد يصرخ. أنا اللي بالقمر المحال اغتوى. شفت القمر نطيت لفوق في الهوى. أنا اللي بالقمر المحال اغتوى. شفت القمر نطيت لفوق في الهوى. طلطو ما طلطوش الهنا يهبني. طلطو ما طلطوش الهنا يهبني. مدى للأشواق يا عم.
تدلينك ليه؟ أنا اسمي توتا. يا ابني توتا توتا. توتا. Thank you.
كفي أمر وكأنه فرق الحمام على صعود الشعاع وشق الغمام كان في أمر وكأنه فرق الحمام على صعود الشعاع وشق الغمام أنا كنت حاضر قلت له ينصرك أنا كنت حاضر قلت له ينصرك اشحل عيونك وانت بدر التمام ولد طب ولد كل مدرسة نار عاوز نزار ولا كلمة نار نشيد المدرسة تحية العالم ودي مهم مراكز ويد انت لابسه ده انا هقطع خلاص ضيع يا استاذ علشان خاطر ابوك على فكره يا ولد حاكم ضيع الكوبايه ده ايه ايده تتلف حري يوماتي على الله القمه الحته بخمسه جنيه يخليها لي ايه اجلاسيه ما فين يا اختي الواد واد يا مهام ايش هو اللي بيقول على فاس انت قلت كده انا احكي ده ليه شوف يا اختي الواد طالع لابوه اجلسيه مدرسه نموذجيه ناظر حقاني مثقف وتربوي مدرسه نموذجيه نيورو يا جمالها يا استاذ غلاش شوف يا اختي انت مش شايف انه همش ولاش همش ايوه باين عليك لا بعد معاك اياه عظيم ضاع ده احلى حريش يا شوم ايه يو جنون جنون اقعدوا والله طلع كتاب التاريخ ولا كتاب التاريخ ليه ملوش لازمه انتوا معاكم التاريخ كله يا حظكم يا هناك يا سعدك طبعا ليكم الشرف الشرف والعظمه كل العظمه والرقي كل الرقي والديمقراطيه والبيروقراطيه والديكتاتوريه انا أعوذ طلع لسانك في الله وأعوذ بالله من كلمة أنا بروفيسور عارف في صوتي ثلاثة دكتوراه دكتوراه في الفلسفة ودكتوراه في عصب الدرس ودكتوراه في التنمية البيولوجية برافو في تاريخ العصر الحجري عادي يعني اللي قدامكم ده علام شخصية مش هينة مش بسيطة يعيرني العدا بسواد جلدي وبيض قصائلي ينفو السواد واسم الأصلاني وبدأت عارفي واسم الشهرة سموني حمام بس بقى سلطة قصة طويلة طويلة قصة الأمير محمود والأمير غياب وأصحب على صوتي وأنادي أنت فين يا غياب أنت فين يا يا طويل يا القدر
محدش يقدر يعرف وقتها منين وازاي. ولد مهم تفوت استاذك اقعد وما تنضاش. الدكتور عبد العزيز قال. طيب قول لي انت يا فادي، قول مين هو احمد عرابي؟ احمد عرابي؟ في حد ما يعرفش احمد عرابي؟ احمد عرابي ده يا استاذ زعيم الفلاحين الشقيانين، طالع من وسط الارض مع جمله طليه، وهو اللي وقف تحت شرطه الخدير وقال له لقد ولدتنا امهاتنا احرارا. لقد ورثت الملك عن آبائي وأجدادي
وإن أنتم إلا أبي إحساناتنا؟ لقد ولدتنا أمهاتنا أحرار، والله الذي لا إله إلا هو لن نستعبد ولن نورث بعد اليوم، لن نستعبد ولن نورث بعد اليوم. اسمك وسنك وعنوانك. اسمي محمد شطايع مكروس على عيني. بس امي كانت بتقول لي يا حلو. وابويا كان بيقول لي يا وطن. وطن حلو. انت جاي تستعمل يا حبك سنة. انا شاب لا عمر ولا الف عام، وحيد ولاد من ضلوع الزحام، خايف ولاد الخوف مني انا، اخرس ولكن قلبي مليان كلام. خمس سنين. 20 سنة مروا علي اسود من ليل الغطيب. ترفع عينك ليه يا سي محمد؟ تتفلي مين؟ خطط تبين يا ابا. خطط في بالك؟ اكذب عنك. خطط في باله انه يبقى. خطط في بالك انك تبقى ان شاء الله. اتكلم. قول. كنت بدور على دورة. كمان كنت بتدور؟ انت تبع مين فيهم؟ تبع مين يعني ايه؟ تبع مين؟ يعني تبع مين؟ انا مش تبع حد، لاني مش زي حد ولا احب اكون زي حد. هتتكلم ولا اكتب يا ابني؟ خطف في باله وبيدور، دي لوحدها توديك ورا الشمس. طب الذوق بدل ما اخليك تطلع من عفو. انت اقول ايه؟ انت مين فيهم؟ انت ايه؟ سهر ليالي ويا ما لفيت وضف، وفي ليله راجع في الظلام قلت شفت. سهر ليالي ويا ما لفيت وضف، وفي ليله راجع في الظلام قلت شفت. الخوف كانه كلب سد الطريق، وكنت عايز اقتله، كنت عايز اقتله بس خوف. ايه؟ سكت ليه؟ اكتب عندك. يمين؟ لا. شمال؟ لا. فوق؟ لا. يبقى تحت؟ والله لا. امال ايه؟ انا محمد صدايع مطعوس، واحد من وسط الناس، شاب زي اي شاب في اي حته. لسه مش عارف، لسه مش عارف ابقى مين ولا ازاي ولا حتى فين. يا فنش، انت باين عليك ولا طيب؟ باين عليك تبقى اي حاجه في اي حاجه. وعشان كده احكي لك حكايه. خلق فل زمان حد كبير قوي، كان مصر عظيم قوي. مصر كان يصبح يوم من الايام دخلت عليه الحراس وقالت له الحق يا مولانا، الشاب ده يقوم حوالين مصر. كان اسمه الشاطر حسين. لما ساب السلطان عن سبب وجوده جنب سور القصر قال له ده يمكن الفظيع خطر كبير. انه كان جاي يا حسن. عارف الشاطر حسن كان بيحلم بايه؟ كان بيحلم ان الجراد جاي البلد وبياكل كل شيء اخضر ويبلع كل خير. عارف الولد اللي سمع الكلام ده عمل له ايه؟ عدمه. عارف عدمه ايه؟ مش هقول بس كل اللي هقوله لك يبقى تروح. ما تورينيش وشك تاني. روح يا مهمش وخليك باك وانضف في المطار. الطيار شديد. لقمة العيش مرة. دور على دور في الدنيا تلعبه. على فكرة نفسي ارجع سكريا تاني. كنت اختار دور غير دوري. روح. ما
ربنا يكسبه. كاتب عنه يخلى سبيله كونها المره الاولى ما بيفكر فيها انه يبقى على رجل دم نظرت له ما احتمل، على ايد دم سالت ليه لم وصل، على رجل دم نظرت له ما احتمل، على ايد دم سالت ليه لم وصل.